بن بكاي سليم هذا خويا هو اللي افتقدناه كما قالوا الواحد من مواليد 80. ما شفنا عليه الانسان هذا كان طيب، الصفات تاعو كامله الحمد لله. ما من الناس كل اللي هنا تتفقدوا كامل، يحكيوا عليه غير بالخير. الاعمال تاعو غير اعمال تاع خير. ما كانش لهنا اللي قال مشوا راح يعيدوا ما دارولوش حاجه هكا ولازم يعيد. انسان ربي يبارك ما عندك ما تقول فيه، والناس كل الساعه هذه تتفقدوا، الساعه هذه يتفقدوا بالخير. في قرايته حبس الثامنه، وهو كان اساس هو اب البيت، كان يخدم علينا معاوننا في كل شيء، في الدار، في كل حاجه، في كل حاجه كان هو الكل في الكل. في خدمته كان خدام حر، يبيع ويشري حوايج هكا، عمل حر. ما كانش حتى واحد يكون كيفه هو يعني في العائله، الحمد لله يا رب. دروك انا ما عندي ما راح نقول فيه، راهو الحيتاج وراهو الغالب اللي وصلوا للشيء هذا، والتالي راه ما يروحش، التالي راه ينجم يروح حتى بالوثائق وكلش. لا غالب جروا عليه وجروا على بعضهم، وش راح نقولوا حنايا؟ ما ظروف تخليهم يمشيوا بالسيف. ما كان حتى السلطه اللي راهي مدت له خدمه ولا مدت له فيزا يروح بها يخدم، ولا معاونين ومعاوناته الدوله يمشي راسه مرفوع من بلاده لبلاد الناس، يمشي راسه مرفوع. ما هو مش معاونينه. كان لاصانيس ورايا، انا نسكن لاصانيس قدامي، الحجار قدامي، ما كانش بلاصه يدخل لها ولدي يخدم ولا يشوف لاصانيس قدامه. ما كانش بلاصه، ما كانش خدمه في الجزائر، ما كانش حتى بلاصه اللي يخدم فيها. كان عنده صاحبه في الطليان، هو اللي قاعد يعيط له ويقول له وسليم ارواح احنا عايشين لاباس علينا. هو غر بيه عقبه يعني راح مشى، هو ما حطش انه تصرالو هكا، هو حط باللي راح يعقب كلي كما يقولوا سهله. الحمد لله يعني ما توقعتش منه انه يمشي. لا اله الا الله محمد رسول الله. هو غرت به الدنيا وبابا قال له انا ماشي وانا راح ندير لافينير تاعي وحاجه كيما هكا، وبربي ان شاء الله بابا نرجع على خير وعافيه. ما كان لافينير لا والو، حكموهم توانسه. كاين الدليل جانب، الدليل القاطع انهم مشاو على البحر فقاولع من الماء وهزوهم من الماء حيين يرزقوا، ما كانش فيهم واحد مات. بلي عدلنا بيهم هم حكموهم، لا مارين تاع تونس هي اللي حكمتهم. ما كانش واحد قال لي بلي ولدك مات، كون مات ولدي كون كان لقيناه على شط البحر، يا اما تاع تونس يا اما عنابه. ولدي مام لابيس في جيبه، قادرين اي واحد يلقاها في جيبه ميت مطيش على شط البحر هو ولا اصحابه، كون كانوا يجيبوا يعيطوا لنا ويقولوا لنا ولاد ولدكم هذا بمبكى، هذا سالي، هذا النمرو هذا تاع ولدكم. ولدي ما عيطوش به، نحولهم لي بيس، نحولهم لي بورتابل، وحكموهم من 2007 من 2007 17 افريل. من ما سمعنا عليهم حتى خبر، ما سمعنا عليهم حتى خبر. الدليل لحد الان احنا نتبكاو ونحوسوا ولادنا وندوهم وين مشاو ولادنا، يا اما نحبوهم حيين يا اما ميتين. ما عندناش حياة خلاه من اللي راح هو، من اللي راح ولدي ما عنديش حياة. انا بالنسبه لينا احنا كل عائله في كل حاجه، في كل ندخل هكا نهز لا فوتو تاعو نبكي، خاوتو كل كيف يتبكى وكل. ما كانش واحد عايش من وراه متهني، ما ناكلو مش ماكله، ما نشربو مش نشرب، ما نلبسو مش لبس. كي راح هو ما قاتلنا حتى حياة. البلاصه اللي كان هو يبيع فيها
نروح نطل نشوف نقول بالك جا، بالك هو في بلاصتو قاعد يبيع. نعود ماشية نقول درك يحكمني ورايا. حياتي بقات مدمرة وراه سليم ولدي بقات حياتي مدمرة. الطلب الكبير هو يسامحني، ولدي يسامحني، وهو مشى على أساس علينا احنا، يقول نعيش خالتي ونعيش بابا. نقول يا رب يا رب يا رب نسمع صوته حتى ولو الطبطيبة تاعو على الباب. يا سلام ولدي لكن يعني يسمعوا فيه الأمم والسلطات الكل، المعنيين كل، نطلب منهم ولو حتى ميت يجيبوه لي، ولو حتى ميت، حتى فردة تاع صباط ندفنها، ولا حتى تريكو تاعو اللي مشى بيه، التريكو تاعو اللي مشى بيه نعرف تريكو لولدي اللي مشى بيه وشي. نطلب منهم يعاونونا رانا دمرنا ما بقينا عندنا حياة في الدنيا دي. هذا ما كان نطلب منكم هذه.